جماعة، حلقة النهاردة غريبة شوية لأن هعمل فيديو على جهاز النوم اللي أنا بلبسه على وشي. ناس كتير عمالة كانت بتسألني عليه. لو أنت مش متابع، أنا بعمل فيديوهات صغيرة على الانستجرام، فتابع الانستجرام بتاعي، الاسم اهو دور اي اف بي برو. فبحط فيديوهات من او صور ساعات كده كتير، ومن الحاجات اللي انا بحطها ماسك كده قبل ما انام. فناس كتيرة بتسألني ان انا لو اعمل فيديو عليه. دلوقتي داخل انام واطلع اوريكم الماسك ده بيعمل ايه. كده محدش شايف حاجة. حد شايف حاجة؟ محدش شايف حاجة. طيب نطلع السلم. مين هنا؟ مين هنا؟ موبل. طيب خلينا بقى نشوف الجهاز ده ايه ظروفه وبيعمل ايه. طيب اول حاجة، الجهاز زي ما انتم شايفين في حتة هنا بيتحط فيها المية. اوكي، الجهاز ده غالي قوي على فكرة، سعره تقريبا 2000 وشوية، 2000 دولار وشوية، بس انا محتاجه لغرض طبي وهشرح لكم ليه دلوقتي. طبعا المية لازم تبقى distilled water، مية مملحة. Is this closed? Push, it's gonna snap. Yeah, it's closed. اوكي، بعدين ده ماسك. الجهاز غرضه ايه؟ ان هو بيضخ هواء. اول حاجه الجهاز ده اوتوماتيك عشان كده غالي شويه. فلما انت بتنام، انا الشخير عندي عالي جدا، فاكتشفنا عشان رقبتي كبيره جدا فبتقفل على القصبه الهوائيه لما بنام. وده حاجه مش معروفه عندنا في الشرق الاوسط. بس لو انت شخيرك عالي لازم تحل المشكلة دي، لأن ده معناه إن مفيش أكسجين كفاية بيوصل لمخك وأنت نايم. لو أنت تعبان، لو أنت بتنام وبتصحى دايما تعبان، فدي إحدى العلامات إن نومك مش مظبوط. وده بيؤدي إلى زيادة الوزن، بيؤدي إن أنت تبقى تعبان طول اليوم، كسلان، مودك مقريف. والموضوع ده بقاله فترة معايا كتير. هو بدأ بمراتي على فكرة. الأسباب ممكن يبقى كذا سبب. في حالة مراتي مثلا عندها مشكلة أعمق، إن لما هي بتنام مخها مش بيقول لجسمها إن هو يتنفس، بتنفس خالص، فبتصحى في نص الليل بتجر نفسها. أنا مشكلتي عشان الرقبة عندي كبرت، وزني كبر، فالقصبة الهوائية مضغوط عليها. فايه اللي بيحصل؟ الجهاز ده بيعرف لما نفسي بيبقى ضيق او مش كتير، بيروح ضاخخ هواء من الانبوبه دي عشان ايه؟ يفتح القصبه الهوائيه ويدخل هواء جوايا بالعافيه، فاتاري الشخير بتاعي بيقف. الماسك اهو. خلينا الاول You put it on and then you سامعين الهواء؟ فهو دلوقتي كده معناه ان هو اشتغل. It's hard to put on when it's on already because it blows in your face. هو دلوقتي
كان بيعمله ان هو بيعمل حاجه اسمها كاليبريشن للهواء وهو بيخش وهو بيطلع. ما بقدرش اتكلم عشان لما بتكلم معناها ان انا ضغط الهواء عندي مش ثابت. انا بتكلم ففي طبعا الصوت والهواء بيطلع هواء بيخرج. فعشان كده بتلاقي لما انا باجي اتكلم الجهاز بيحاول بيضخ هواء لان انا فاكر ان مفيش هواء داخل كفايه. فعشان كده اضطريت اطفيه. الحلو طبعا في الجهاز ده ان كمان بيديك ريبورت اونلاين. تحب دايما تبقى في الكاميرا. الجهاز بيعمل ريبورت اونلاين على نومك. لو نومك كان كويس بيقول لك صحيت كم مره في نص الليل. بيقول لك صحيت كم مره في نص الليل و بيقول لك صحيت كم مره في نص الليل. بيقول لك لو النفس بتاعك اتغير كتير وبيديك تقرير كامل على نومك. وده مهم قوي لكمال الاجسام ولاي مش شرط للرياضي ومش شرط حتى لو انت رياضي. يعني انا مراتي ما بمارسش الرياضه بس عشان تكمل حياتها مظبوط لازم الجهاز ده. فلو انت شخيرك عالي او لو انت نومك مش مظبوط او حاسس ان انت دايما تعبان لما بتصحى من النوم فدي يا جماعه علامات. He wants to be in the video. فدي يا جماعه علامات ان انت فدي علامات ان انت نومك مش كويس. لازم تروح دكتور نوم. معرفش لو ده موجود في مصر ولا لا بس لازم تروح دكتور نوم عشان يعالج الموضوع ده. من الساعة 11:30 عاوزين ننام. طيب فهو ده الجهاز. فتصبحوا على خير. حلقة قصيرة يعني بس معلومة زيادة ليكوا يعني لو عشان حبيتوا تعرفوا. طيب يا جماعة تصبحوا على خير. موجل بيقول لكم good night Mr. Muggles. تصبحوا على خير يا جماعة.